السلام عليكم. اليوم جينا نهضروا على لي كان دو بونساي. السلام عليكم، مرحبا بكم في لاشين مات بونساي. اليوم جينا نهضروا على لي كان دو بونساي. البارح جي روسو البارح ولا البارح جي روسو ان بتي دون. كاين واحد على بالو بلي ندير سو جون دو تروك، il a des contacts، بعت لي il m'a commandé des graines et des petits outils. Mais les outils من بعد نهضروا عليهم، نهضروا على les graines et comment les faire. دوك هادو les graines généralement كيما قلت لكم في واحد لا فيديو تاع les graines pour bonsaï، ça existe pas les graines de bonsaï، ça n'existe pas. انت اللي تكريه لو بونساي، معناتها دير لا غران، هذا الشجره هاديه ولا هادي كون تخليها تلحق جوسكا 20 متر ولا، انت اللي دير لها لا ليغاتور، انت اللي طايحها، انت اللي تخليها صغيره. هذا مكان كاين. دوكا نهضروا على لي غران كيما هادو لي غران. باغ اكزومبل هذايا، هذا سي لي غابل، باردون، هذا سي لي غابل، سي جوغ ان غابل تاع ماريكان بليزيور كولور، هام لي غران تاعو. هذا سي لا ميم شوز، سي ان غابل جابوني Acer plamatum. هذا c'est un genre de conifère mais il حق حتى 100 متر. mais l'art japonais شوف كيفاش دايرينو، هام لي غران تاعو. هذه سي l'adenium، c'est la rose de sable، هذه عيطولها la rose de sable. وهذا لو بان نوار جابوني، هادو دوماج كاين غير 4 غرام. هذا في لو باك، هذا في لو باك الاولاني. لا بوط واش فيها؟ فيها ان ساشي دو غران، دوك نشوفوه. فيها 4 بو ديغرادابل افيك لا تورب. هذه سيت اون تورب، هادية تحكم وحدة ديرها في لو شوية سخون، تحكمها تولي شغل تراب، باش دير بوغ سومي لي غران الداخل. هذا مكان 4 بو. هادو بو ماركي واش درت، باغ اكزومبل هنا لو بان نوار اكسيتيرا باش تحط هنايا، بلوس ان اوتر بو. مي بون هذا تاع اوتر بو بلاستيك، مي لي فريمون جينيال افيك لي ترو، لايراسيون، كاين كلش. دوكا نشوفو لي غران واش كاين. لي غران واش كاين كيما هذا لو جودا تريسيد. الجودا تريسيد en français يعيطولو لارب دو جودا. هما يحكوا باللي جودا اللي كان مع سيدنا عيسى، يحكوا باللي جابلو شجرة ولا خنق روحو في هذيك الشجرة. مي بون هذا سي خرطي. هذا لارب دو جودا كيما راكم تشوفوا في التصويرة. هذا فريزنيك ميموزا. هذه سي لا ميموزا، ما كاش اللي ما يعرفش لا ميموزا. هذه سي لا ميموزا، لي غران دو ميموزا. هذا سي فلام تريسيد. هذا سي اون شجرة عندها لي فلور تاعها روج بزاف، شغل تبان شغل نار كيما راكم تشوفوا في التصويرة. هادية لا ويستيريا، هادية كيما راكم تشوفوا في التصويرة، الي اكسترا اوردينار. اون بلوس تطلق اون اودور شابة. سي ان بونزاي دانتيريور كي يكبر يولي بونزاي، مي دوماج كاين 3 غران. صح. هذا جابانيس ريد مابل. هذا سي راح لي اسمه، كان سي اسير بلاتينيوم. سا سي لي رابل روج دو جابون كيما راكم تشوفوا في التصويره. هذا لي فريمون بو.
مي بون دوك نهضروا عليه هذا باسكو يقول لك ما يعيش في بلادنا جينيرالمون كاين ناس ما تصدقولهمش بزاف مي كي طونت غيان اون غيان انا نسيي باسكو هدايا سي كوتي تاع جابون كاين اكسيتيرا كيما هذا كوتي جابوني اكسيتيرا كيما هذا كيما كنتو تشوفو في التصويره كوتي تاع كندا يعيش في كندا يعيش في لي مونتاين اكسيتيرا هادو يقول لك سي غاف كاين ان جور دو ديرابل اللي يعيش في بلادنا مي انا نسيي ونقرا عليه مليح وبالك ينجح لي مي بون هذا سي لو بان نوار لو بان نوار وي لو بان نوار وي جابنيز بان وهذا سي لو بينوس بينيا هذا اوسي لي غران سون ديفيرونت مي هذا ما كان دوكا واش نهضروا كاين دي غران اول حاجه اللي نديروها سي نديروهم داخل الماء كامل اللي تشوفوا فيهم نديروهم داخل الماء اونتر 12 اونتر 24 اور و 48 اور مليح باسكو هنا سي دي فوا دي كوكي هادو لي كوكي واعرين باش يتفتحوا كون نديرهم في الماء تراب امبيرميابل ما يدخلوش الماء الوغ لا غران ما تطرطقش الوغ واش نديرو حنا ندخلوهم في الماء بوندون اونتر 24 اور و 48 اور من بعد تاع عينك يا ميزانك تقدر 36 اور منا تشوفها بدات تخرج ديرها في لاطور ولا ديرها دون ان تيرو اللي ما عندوش لاطور ان تيرو هذاك الكحل ديرها تخليه طول طون هيميديفي ماشي شامخ بزاف وين ياسفيكسي لي لاغران لا تخليه طول طون هيميديفي وهذا ما كاين دركا كاين سيغتان كان كيما هذا جابنيس ريدماب ليغابل هذا ليغابل كيما جو بونس هذا تاني اوسي هادو راكم تشوفوا فيهم هادو ثلاثة بلوس ماشي لا ميموزا ماشي هادي دو جودا لارب دو جودا هدايا هادوما كي تنحيهم من الماء ابري 48 اور لازم يجوز عليهم لي في دو فخوا لازم يجوز عليهم شغل كش ما كان جازت عليهم الشتا كيما لي غران تاع لو بومي كيما التفاح كي تغرس لي غران ديريكتومون ما ينجحولكش صافي الا جاز عليهم الخريف والشتا هو في الخريف يطيحوا يجوز عليهم هذوك لي 6 موا ولا 9 موا تاع الشتا باش من بعد يبداو ينوضوا في الربيع هادو سي لا ميم شوز هادو كي نحيهم نعاود نديرهم دون دي ساشي نغلقهم مليح ونحطهم في الفريجيدار اونتر 4 6 سيمان نحطهم في الفريجيدار باش يجوز عليهم هذوك لي في فخوا باش هما يحسوا روحتهم باللي راهو جاز عليهم الشتا باش نحطهم هنا في لاطور ولا في دون تيرو ولا هذا ما كان حنا اون فا فيغ هادو لي زيكسبيريونس انصومبل توت فاصون انا عندي بزياده معناتها سي كالكان il est intéressé ولا يشوف لي فيديو il me met un commentaire نعطيلو دي كلام هي با سوسي الا هو عنده دي كلام يفيدنا اوسي هذا ما كان et on va faire des vidéos ensemble ويعطيكم الصحة والسلام عليكم.